Don't go to Iraq. It is night Christmas. شه باردة. خلي اروح القهوة فلوح دوحي. ها طب هذا بابا نويل. ايه راح يسوي لكم الدنيا قمره يا ربيع. روح جيبوا لك. مشينا مشينا علي. يلا هد هد. حيا الله بابا نويل، اهلا وسهلا، حياك الله بابا نويل. تفضل تفضل تفضل. صديق كذيب، احرقوا لكم زوره، خلوا لكم نشره، شجرة اريز، ادور عليك حتى ال GPS ما يندلكم. تتفضل تفضل، خلينا نصعد وياك. انا تصعد ويا وين؟ عندي فراري هو مو وينزل هي ريم عندك. تفضل تفضل بابا نويل، تفضل تفضل. وقف هذا ما يمشي. ايش بيه؟ اوس لك هوسه عليها، اوس لك هوسه. خلنا اوصلك. يلا يلا هوس البابا نويل، يستاهل له الهوسه. الكريسماس الكريسماس اجانا العيد فرحانين. إيه. والبابا نويل اليوم مشتاقين. ايه. ردناها ثليج ملينا من الطين. ايه. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل كافي جاب كافي مطية. كافي، انت ما تستحي؟ انا مسؤول يا اهل لاقيتوا تهوسون لروحكم بالهوسه. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل تفضل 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 بابا نويل، حياك الله. ربطه بمكانه، ربطه بمكانه، ربطه بمكان عمك. تفضل تفضل راح تفضل حجي حجي العين. جاي أبوي. جاي. انا هسه اجيكم. رحبوا بي هذا المطفش جاينا من اوروبا، متعلم على تفريش الاسنان. متعلم انت بيك انت. جيب لي البريج اغسل حلقة، يلا جيب لي على السريع، يلا يلا بابا. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير حج نويل. عم مو نويل، انت لوين تظلت؟ بابا نويل. حياك الله بابا نويل، شلونك شلون صحتك؟ اهلا ومرحبا. يابا ايش جابك؟ هذا مطيك فرشت اسنانه، اسنونه مسوسه. ايه. ها وانطيته باقي جيت وقعد، وبعدين انا سامع بسانتا كروز يجي بغزلان، شو انت جاي لك بمطع اجرب؟ عاد هي ظلت غزلان، انا اجيت عليكم بالتصويت بالاجماع، ما جيت من كيفي. مو اقول ايش جابك؟ اي انتم حتى احلامكم كلكم على التصويت. اي ما حد يتحلم بكيفه، على التصويت، كله التصويت بالاجماع. مو اقول ايش جابك؟ انا قعدت يمهم، رحت تغديت، لقيتهم باقين الغزلان مخلين لي مطي. الهدايا جايبين هدايا كوما، بايقينهن ومخلين لي علاقي، وانه اشتريت حاجات بالاقساط وجبتهن. يا اخوي شو وداك لهم؟ انت ما تدري بيهم كلهم 56 قفاصه. شو تسوي؟ ايش بيك انت؟ شوف الهدايا هسه اعطيك اياهن، روحكم بالخربطه، بالنظام، نظام توقفون، نظام اعطيكم. طي مجال، طي مجال، خلصت عمرك. خل اوزعكم هدايا. هسه احنا نريد الهدايا مالته. صار تدللون، اهم شيء النظام. انت مبين تحب النوم. هاي جبت لك هديه مخده. تنبل ادري بيك تنبل. وجبت لك بطانيه حتى مو ياهل يجي يشتري ضميرك ببطانيه. بعد بيتي. هاي البطانيه. وين رحت لك؟ تدلل. وانت هديتك موجودة. إيه؟ ادري بالشعب العراقي ثلاث ارباعهم حدايق. جبت لك صوندة والصوندة مواصلة على مود تعيش يا ملطلط. اهلا بابا نويل، حياك الله. زارنا البركة، حياك الله. دير بالك. عندك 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 بابا، بس كون ما نسيت هديتي. لا عمي ما انساها. اي والله. انت مو غالب؟ نعم نعم. انت ساحب لك امبير واحد. حي. لان ادري الكهرباء منتهية سالفته مطويه، جبت لك جوزي على مود تسحب امبير، مو يومية هوسه وي فؤاد. اي والله رحم الله والديك بابا نويل. تدلل تدلل. رحم الله والديك، نعم الله. وانت جبت لك شلغم. ادري بيكم حتى شلغمكم استيراد. ابد والله حتى خباز ماكو. والفلاح انتم لا صناعة ولا زراعة، والفلاح بس نايم. ونعومك هاكو. وهذا قالوا له عنك منشور هلا هذا راس هلا بصل. هلا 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 ولك فقودي دقيت. بابا نويل اسولف لك سالفة. ايه سولف. سنة من السنين هذا ابني مريض، وقلت خلنا اروح جماعة ذول المتدينين وعندهم مخافة الله. قعدت يم جماعته لموا لي، صار بيهم تقريبا 250 ألف ما كفن. طلعت ضايج، قلت خلنا اروح اشرب، ارجع طريقتي القديمه، والقالك جماعتي قاعدين يشربون، بعدهم ما عابرين النص، انا سولفت سالفتي على ابني. والله شرب خلال نص ساعه اجن يمي 7 ملايين، سويت عمليه 5 واثنين ضميتن بجيبي، وقلت لهم اريد ادعي لكم دعاء. اي والله، ايش دعيت؟ قلت لهم الله لا يهديكم، وان شاء الله ما تتوبون على مود تساعدون الناس. وحسنته جايني براس شلغم. بهاي لحيتك وانتم ما تستحون، والكم معتمدين على أبو لحية البيضة يجيكم ويوزع لكم هدايا، وفدوى لحيتك. كاتلنا الفقر، فدوى لحيتك، كاتلنا الفقر، فدوى.